السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة أبعثها لكم عبر هذه الحلقة. موضوعنا إن شاء الله لهذا اليوم هو عن الكرامة والحب من منظور الرجال، وهذا طبعا حسب فلسفة كارل يونغ، فتابعوا معي. تعد العلاقة بين الكرامة والحب من أكثر الديناميكيات النفسية تعقيداً في التجربة الإنسانية، خاصة عندما يجد الرجل نفسه في موقف يرى فيه أن كرامته تتفوق على مشاعره العاطفية. ولفهم هذه الظاهرة بعمق يمكننا الاستعانة بإطار التحليل النفسي لكارل يونغ، الذي يقدم رؤى ثاقبة حول بنية النفس البشرية وصراعاتها الداخلية. ففي علم النفس اليونغي تعتبر الكرامة غالباً تجلياً للأنا والبيرسونا. الأنا هي مركز الوعي، وهي المسؤولة عن إحساسنا بالهوية والذات. أما البيرسونا فهي القناع الذي نرتديه في تفاعلاتنا الاجتماعية، وهي الصورة التي نقدمها للعالم الخارجي. وعندما يضع الرجل كرامته فوق الحب، فإنه غالبا ما يستخدمها كدرع لحماية ذاته الواعية، أي الأنا، من الضعف أو الألم المحتمل الذي قد يجلبه الحب. هذه الكرامة المتصلبة قد تكون وسيلة للحفاظ على صورة معينة للذات، سواء كانت هذه الصورة تتعلق بالقوة أو بالاستقلالية أو بعدم التأثر. في هذه الحالة يصبح التمسك بالكرامة آلية دفاعية ضد الخوف من فقدان السيطرة أو من التعرض للرفض. ويمكن أن تكون هذه الحماية ضرورية في بعض الأحيان، ولكنها قد تتحول إلى سجن يمنع النمو العاطفي والاتصال الحقيقي. وعلى نقيض الكرامة المرتبطة بالأنا، يمثل الحب في النفسية الذكورية اتصالاً عميقاً بالأنيما. الأنيما هي الأرشيتيب الأنثوي الكامن في اللاوعي الجمعي الرجالي، وهي تمثل جوانبه العاطفية والحدسية والمتقبلة. عندما يختار الرجل كرامته على حساب الحب، فإنه يخلق صراعاً داخلياً بين الأنا الواعية التي تسعى للحفاظ على الكرامة والأنيمة اللاواعية التي تتوق للاتصال العاطفي والاندماج. هذا الصراع قد يؤدي إلى شعور بالانفصال الداخلي، حيث يتم قمع الجوانب العاطفية من أجل الحفاظ على تماسك الأنا. ويمكن أن يظهر هذا القمع على شكل برود عاطفي أو صعوبة في التعبير عن المشاعر أو حتى الانسحاب من العلاقة. ويمكن أن يكون التفاخر أو التكبر الزائد الذي غالباً ما يتشابك مع الكرامة جزءاً من الظل في النفسية اليونغية. فالظل هو الجانب المكبوت وغير المقبول من شخصيتنا، والذي يحتوي على الصفات التي نرفضها في أنفسنا. عندما يصبح التفاخر بالكرامة مفرطاً، فإنه قد يعكس خوفاً عميقاً من الضعف أو النقص. فرفض الحب باسم الكرامة قد يكون دفاعاً ضد هذا الظل، حيث يخشى الرجل أن يؤدي الاستسلام للحب إلى الكشف عن جوانبه الضعيفة أو غير الكاملة. هذا الرفض يمنع عملية الاندماج، وهي عملية أساسية في رحلة التفرد اليونغية، حيث يتعلم الفرد دمج جميع جوانب شخصيته الواعية واللاواعية، المقبولة والمرفوضة. ويقول كارل يونغ أنه في كثير من الأحيان يقوم الرجل بإسقاط أنيماه على المرأة التي يحبها، يرى فيها تجسيداً لصفاته الأنثوية الداخلية التي لم يدمجها بعد في وعيه. عندما تظهر المرأة كرامة أقوى من حبها، على سبيل المثال بالانسحاب أو عدم التنازل، فإن هذا الإسقاط قد يتحطم.
وهذا التحطم يجبر الرجل على مواجهة حقيقة أن المرأة كيان مستقل بذاته وليست مجرد انعكاس لأنيماه. هذه اللحظة وإن كانت مؤلمة يمكن أن تكون حافزاً قوياً للنمو، لأنها تدفعه إلى إعادة تقييم علاقته بالحب والكرامة، وتفتح الباب أمام فهم أعمق لذاته وللآخر. ثم يمر كارل يونغ إلى شرح الاحترام وعملية التفرد، ويقول أنه عندما يرى الرجل أن كرامة المرأة لا تتزعزع، فإن هذا قد يحول شعوره الأولي بالتفوق إلى احترام عميق. هذا الاحترام ليس مجرد تقدير خارجي، بل هو اعتراف بقوة داخلية واستقلالية. هذه التجربة يمكن أن تكون بمثابة حافز لعملية التفرد الخاصة به. التفرد هو الهدف الأسمى في علم النفس اليونغي، وهو عملية تحقيق الذات الكاملة، حيث يصبح الفرد متكاملا ومتوازنا ومدركا لجميع جوانبه النفسية. وفي هذا السياق فإن رؤية كرامة المرأة القوية قد تدفع الرجل إلى مواجهة ظله الخاص به والتساؤل عن دوافعه الحقيقية وراء التمسك بالكرامة على حساب الحب. هذا التحدي يمكن أن يؤدي إلى تحول من الأنا المتضخمة إلى ذات أكثر نضجاً وتكاملاً. ويشير كارل يونغ إلى أن اللاوعي يتواصل غالباً من خلال الرموز، فعندما تختار المرأة الصمت الواعي الذي ينبع من قوة داخلية واحترام للذات، فإن هذا الصمت يصبح مرآة تعكس للرجل حالته الداخلية. هذا الصمت ليس ضعفاً، بل هو تعبير عن الحرية والامتلاك الذاتي، مما يجبر الرجل على مواجهة الفراغ الداخلي الذي قد يكون قد خلفه بتمسكه بكرامته الزائفة والمتضخمة. والخلاصة أن تفكير الرجل عندما يرى أن كرامته أقوى من الحب هو تفكير معقد ومتعدد الأوجه، يتأثر بعمق بمفاهيم يونغ النفسية. إنه صراع بين الأنا التي تسعى للحماية والأنيما التي تتوق للاتصال، والظل الذي يحمل المخاوف المكبوتة في النهاية. يمكن أن تكون هذه التجربة فرصة للنمو والتفرد، حيث يتعلم الرجل أن الكرامة الحقيقية لا تكمن في رفض الحب، بل في القدرة على دمج جميع جوانب الذات والوصول إلى توازن بين القوة والضعف والاستقلالية والاتصال. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم، وقد شرحتها لكم بطريقة علمية نفسية مبسطة على قدر الإمكان. آمل من الله أن تعجبكم. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم.